أيتها اللبنانيات، أيها اللبنانيون، هي السنة 77 على استقلال لبنان، وللأسف حفلت بشتى أنواع الأزمات والشدائد، انعكست سلبا على حياة كل اللبنانيين، سواء بلقمة العيش أو بجنى العمر أو بمستقبل الأبناء، والبعض منهم طولته بشكل أقسى، فخسر أحباء في أسوأ كارثة ضربت قلب العاصمتنا، أو بسبب وباء عم العالم ولم يزل يحصد الضحايا. نعم، واقعنا اليوم ليس واعدا، ولكن إدراك الواقع لا يعني القبول به والاستسلام له، فنحن شعب جبل على المقاومة لينتزع حقه بالوجود وبالحياة، وأنا باق على وعدي بحفر الصخر مهما تصلب لشق طريق الخلاص للوطن. أيها اللبنانيون، إن الاستقلال بالمفهوم العام يعني الاستقلال السياسي وتحرر الوطن من احتلال، من انتداب، من وصاية خارجية، من تبعية سياسية. لكن التجربة اللبنانية تقول إن كل ذلك لا يكفي كي يكون الوطن مستقلا، فهناك العديد من القيود التي تجعلنا أسرى. وطننا اليوم أسير منظومة فساد سياسي، مالي، إداري، مغطى بشتى أنواع الدروع المقوننة الطائفية والمذهبية والاجتماعية، حتى أضحى الفساد ثقافة وفلسفة لها منظروها ومن يبررها ويدافع عنها. وطننا أسير منظومة تمنع المحاسبة بالتكافل والتضامن، وتؤمن ما يلزم من الذرائع والابتكارات لتخطي القوانين وعرقلة تطبيقها. وطننا أسير اقتصاد ريعي قتل إنتاجه وذهب به نحو الاستدانة، ووضعه مجبرا في خانة التبعية لتلبية احتياجاته والارتهان للدائنين. وطننا أسير قضاء مكبل بالسياسة وبهيمنة النافذين. وطننا أسير سياسات كيدية معرقلة تمنع أي تقدم أو أي إنجاز. وطننا أسير أحقاد وتحريض شيطاني يكاد يجعل من شبابه إخوة أعداء. وطننا أسير إملاءات وتجاذبات خارجية وارتهانات داخلية تجعل الاستقلال والسيادة والديمقراطية مجرد كلمات جوفاء. أيها اللبنانيون، كثيرة هي القيود التي تكبل، ولكن تحطيمها ليس بالمستحيل إذا أردنا فعلا بناء الوطن وتحقيق التحرر والاستقلال الفعلي. وأقول لكم ومن منطلق المصارحة اللازمة إن الإصلاح وقيام الدولة هما رهن إرادتكم، فعبروا عنها. إذا أردنا قيام الدولة فلا مفر من مكافحة الفساد، إذ لا قيام لدولة قادرة وفاعلة في ظل الفساد، والبداية هي في فرض التحقيق المالي الجنائي، ثم عبر إقرار مشاريع واقتراحات قوانين الإصلاح والمحاسبة والانتظام المالي الموجودة في مجلس النواب، وفي مقدمها استعادة الأموال المنهوبة والمحكمة الخاصة بالجرائم المالية والتحقيق التلقائي في الذمة المالية للقائمين بخدمة عامة، وأقله إقرار قوانين تحفظ وتصون كرامة الإنسان، وأولها قانون ضمان الشيخوخة. إذا أردنا قيام الدولة فالضرورة ملحة
لتركيز الجهود على تحقيق الاتفاق الاقتصادي فنولي الأهمية المطلوبة للإنتاج واحتياجاته، وهو الذي يشكل حجر الأساس في بناء الاقتصاد الوطني والمستقل. ومعلوم أن لا استقلال حقيقيا لبلد اقتصاده مكبل بالخارج. وإذا أردنا قيام الدولة فلا بد من تحرير مؤسساتها من نفوذ السياسيين والمرجعيات، فتأتي القرارات والتعيينات على أساس الكفاءة والنزاهة والاستحقاق والإنتاجية، وبمعايير واحدة وكلها متوافرة في جميع الطوائف. وأخيرا وليس آخرا، قيام الدولة بأبسط مقوماتها يحتاج لوجود حكومة فاعلة وفعالة. أولم يحن الوقت بعد في ظل كل تلك الأوضاع الضاغطة لتحرير عملية تأليف الحكومة العتيدة من التجاذبات ومن الاستقواء والتستر بالمبادرات الإنقاذية للخروج عن القواعد والمعايير الواحدة التي يجب احترامها وتطبيقها على الجميع كي يستقيم إنشاء السلطة الإجرائية وعملها، خصوصا وإن هذه الحكومة تنتظرها مهام تحمل صفة الفوري والعاجل والإنقاذ، وفي مقدمها إطلاق ورشة الإصلاحات البنيوية الملحة وإعادة إعمار بيروت وتضمين جراحها وتطوير خطة التعافي المالي وترجمتها بالقوانين والمراسيم التطبيقية. أيها اللبنانيون، 3 أشهر ونصف مضت على كارثة انفجار مرفأ بيروت، ولا يزال لبنان والعالم بانتظار نتائج التحقيق. ومع احترامنا الكامل لسرية التحقيق التي يفرضها القانون والاستقلالية القضاء العدلي، فإنني ومن موقعي أدعو إلى الإسراع فيه من دون التسرع، لأن اللبنانيين وخصوصا لمن طالتهم الكارثة مباشرة ومن جرحى وأهل الضحايا أو أصحاب الحقوق الحق بمعرفة النتائج. أولا لإجلاء الحقيقة وتجريم المذنب وتبرئة المظلوم، وثانيا لتحرير حقوق المتضررين. وبديهي أن يشمل التحقيق جوانب الكارثة كافة، فلا يقتصر على المسؤوليات الإدارية. أيها اللبنانيون، في غمرة التحديات التي تواجهنا وتحيط بوطننا، لا بد من التأكيد على أن لبنان متمسك بحدوده السيادية كاملة، ويأمل أن تثمر مفاوضات ترسيم الحدود البحرية الجنوبية فيسترجع حقوقه كاملة بالاستناد إلى المواثيق الدولية وتصحيح الخط الأزرق وصولا إلى الحدود البرية المرسومة والثابتة والمعترف بها دوليا. أما فيما يجري حولنا وفي العالم من تغيرات وتحولات سياسية جذرية دوليا وإقليميا، فإن اللافت منها اعتراف دول عربية عدة بإسرائيل وسيرها نحو التطبيع الكامل معها، وفي ذلك ومع الأسف قبول ضمني بضياع القدس والجولان، فضلا عن ارتفاع وتيرة الضغط الأمريكية قبيل تسلم الإدارة الجديدة، كما عودة روسيا إلى ملف النازحين. هذه المتغيرات سيكون لها من دون شك انعكاسات هامة على لبنان، ولا يقع على عاتق أي مسؤول أو أي حكومة أن يقرروا منفردين السياسة التي يجب اعتمادها إزاء الواقع الجديد الذي يحتاج إلى الكثير من التضامن، وخصوصا وأن على مشارف استحقاقات قد تغير وجه المنطقة. لذلك
من الواجب إطلاق حوار وطني لبحث ما تفرضه من تغيرات في جميع القطاعات السياسية والأمنية والدفاعية لنستطيع مواكبة هذه المرحلة، فتوضع كل الخلافات جانبا وتلتقي الإرادات للخروج معا بموقف موحد يحصن لبنان ولا يسمح بأن يكون أضحية التفاهمات الكبرى وكبش محرقتها. وهنا أتوجه أيضا إلى قوانا المسلحة. أيها العسكريون، يجمعنا قسم يمين، أنا بصون الدستور والقوانين واستقلال الوطن وسلامة أراضيه، وأنتم بالزور عن الوطن وحمايته. دوركم في هذه المرحلة محوري، ليس فقط بحماية الحدود والدفاع عنها، إنما بصون الوحدة الوطنية التي يسعى كثيرون لضربها. هي مهمتكم الأساسية اليوم، وكل ثقة بأنكم ستؤدونها بكل أمانة والتزام. وأنا بدوري أعدكم بأنني لن أتنازل عن أي حق للبنان، ولن أوقع على أي مشروع لا يصب في مصلحته. أيها اللبنانيون، لقد تبلغ لبنان بالأمس القرار المؤسف لشركة التدقيق المحاسبي الجنائي الفراز ومرسال بالانسحاب من المهمة الموكولة إليها، وذلك بسبب عدم مدها من قبل مصرف لبنان بما تطلبه من معلومات ومستندات تمكنها من القيام بعملها وفقا للمعايير الدولية المعتمدة، وعدم تيقنها من الحصول عليها في الفترة المتبقية. أقل ما يقال في هذه الظروف إنها انتكاسة لمنطق قيام الدولة والمكاشفة والمساءلة والمحاسبة والشفافية. فالتدقيق الجنائي هو مدخل كل إصلاح، لأنه قادر على كشف مكامن الفساد والهدر وتبيان أسباب الانهيار الحالي والمسؤولين عنه. وكان مقررا له أن ينسحب على كل الوزارات والإدارات والمؤسسات بعد المصرف المركزي، وعبثا نحارب الفساد بمعزل عنه. أضف إلى أنه وارد في جميع الأوراق الإصلاحية، سيما في المبادرة الفرنسية، وهو أيضا شرط من شروط الاستحصال على برامج المساعدات من صندوق النقد الدولي والدول والصناديق المانحة. ومع ذلك أو ربما لذلك كثيرة كانت العراقيل والمطبات أمامه، ومع تذليل كل عقبة كانت تنبري أخرى أشد وأصعب، وبقيت المتاريس المصلحية مرفوعة بوجهه بتمويه متقن، حتى تمكنت أخيرا من توجيه هذه الضربة له. وأقولها بكل وضوح: لن أتراجع أو أحيد عن معركتي ضد الفساد المتجذر في مؤسساتنا، على الرغم من كونها معركة غير متكافئة راهنا مع منظومة متماسكة وممسكة بتفاصيل القرار المالي منذ عقود. لن أتراجع في موضوع التدقيق المالي الجنائي مهما كانت المعوقات، وسوف أتخذ ما يلزم من إجراءات لإعادة إطلاق مساره المالي. وأدعو نواب الأمة إلى القيام بواجبهم التشريعي الذي على أساسه أولاهم الناس ثقتهم، وأدعو الإعلام إلى خوض هذه المعركة بكل صدق وشفافية، فهنا الساحة الحقيقية لمحاربة الفساد. أما أنتم أيها اللبنانيون فأدعوكم إلى الوقوف وقفة واحدة حقا، فتضغطون حيث يجب وترفعون الصوت في المكان الصحيح لكسب هذه المعركة، لأنها المعركة الأساس في إنقاذ لبنان. عشتم وعاش لبنان.